Hello YouTube، مساء الخير، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. معكم ماراكو. احس انه باليوتيوب لازم اكون شوي وانا اعقل من الانستغرام، عبالك اهلي وبيت بنات خالي وبنات عمامي يعني، فانه اخذ راحتي اكثر. بس راح اتعود عليكم لانه انا جديده، او مو جديده، بس يعني تعرفون، ابطل وابدا، ابطل وابدا. راح اروح اليوم على الخياط لانه عندي بنطلونين اثنين ناطيتهم هما، وقبل ما اتحول وبعدين نسيت انه اني ناطيتهم هما. تخيلوا، ادور على البناطيل ما اكو، بعدين قلت عند الخياط. هاي غرفة القعدة، بعدي ما مأثثتها زين. هذول القنفات جوي بس شو صغيرونات، شو رايكم؟ راح احط وحدة هنا، وهاي راح اشيلها احطها هناك. وبعدين صديقتي زينب، هاي شنو النبتاية خربانة؟ Oh my God، هاي شبيها هيك صايرة؟ Okay، راح احط هناك قنفتين، بس انتظر ورا راس السنة حتى يصير ترخيصات، لانه كلش غاليين الاثاث اكثر ما تتوقعون. زين، بعدين اكو مرية عراقية، فنانة عراقية عايشة ببرمنغهام، زين، اسمها ميسون. بس همينة يصير لي وقت راح اروح عليها اجيب لي كم لوحة من هذول اللوحات العراقيات الحلوات اللي بيهم لون الالوان العراقيه الشذري، وبيهم هذول النسوان الحلوين القاعدين. شحنت الكاميرا، وان شاء الله يا ربي تطول long enough اروح وارجع. يعني ما راح اطول لانه اصلا عندي بس نص ساعه break. اول مره اعيش بال center، شعور غريب، اول مره اعيش بشقه. الصراحه يعني المدينه هاديه، مو مدينه كبيره مثل ليدز او مانشستر، والمكان همينه مو كلش يعني busy، بس همينه شقة، فأسمع مثلا الجيران ينزلون من الدرايج، هذا الشيء مزعج. دائما البيوت اللي عشت بيهم يكون ما اكو جيران، لا من هاي جهة ولا من هاي جهة، اغلبيتهم، مو كلهم. وراح اطبخ اليوم من ارجع من اطبخ، راح اسوي كيكة موز. قلت لكم هذا الحكي، عاد اعيد وانا على عيد الحكي. Okay، بس خلينا نشوف اليوم شنو بينا، تعالوا معايا. دقيقة اشوف هذا اللمن. لا لا، مو ليا. كنت راح اصور لكم الطريق، بس خبرت امي وظلت تحكي تحكي، شغله ورا شغله، شغله ورا شغله، وخلاص تقريبا وصلت يم شو اسمه هذا، الخياط تركي. Okay، راح امشي واشوفكم الطريق وامشي. وصديقتي دلتني عليها. Okay، ف همينة شنو بالله اقول لكم، اشتريت كاميرا ثانية، بس ما اعرف، احس انه بذرت هيجي، لانه هاي اصلا من اشتريتها كلش غالية هاي الكاميرا، من طلعت اني مشتريتها وما مستعملتها هالقد، فيعني تعتبر بعد جديدة. بس المشكلة مالتها انه ما بيها مايكروفون والصوت يكون ناصي شويونة. انتو شنو رأيكم؟ ترى انا جديدة وما اعرف بالتكنولوجيا. Okay، وين الخياط؟ هنا. خل اشوف الوقت شقد. هذا هو المحل، اعتقد هو هذا Best Kept Secret. لا، هذاك هو Golden Stitches اسمه يعني. معزلين، استغفر الله العظيم. We are closed. Okay، يعني ما راح احصل بناطيل، خلاص ما مشكلة. هذا المحل اعتقد راح اشتري هذا، شنو رايكم؟ لونه حلو، بس هو ما يحب هذا اللون، هاي التفصيلة ما راح يحبها، مع العلم انا حبيتها حيل. Sorry, what's your return policy? جيت على الصيدلية وهي نفس المحل العلاج، فلقيت هاي الماركة ما شايفتها قبل. It's glazed glistening. Tester، خلينا نشوف. الله حلو، بس عندي واحد منهم. هم حلو. ما اشتريت هذاك القميص البنس، فهنا جاي بس اشتري كريم البنت اخت دن. وهذا CeraVe. ما اشتريت هذاك الكريم لأنه كان مو غالي، بس كان يكلف أكثر من مكان ثاني شفته، فراح أروح على المكان الثاني لأنه أنا مشتغلة عندهم قبل، ينطيني discount. هاي محل اسمه Betty's. هاي واحد من معالم هاروغيت، لأنه هذا المكان يسوون بيه بسكت وشاي، وهم شغلة كلش مشهورين جدا بيها الإنجليز، اللي هي ال afternoon tea. يشربون شاي وياكلون كيكات صغار وسندويشات وهيجي. حلو من جوا الصراحة، والناس دائما يقفون طابور. هذا الطابور مو هالقد يعني اليوم طويل، بالعادة أطول بعد. شوفوا، واحد ممكن يقدر يحجز حتى انه ما يقف بالطابور. okay، مو تقولي لي ضوء زين، حطيت لكم اضاءة. الدنيا باردة، شغلت الصوبات. ايه، طلع الهدوم من هاي، بس خلص بعدين دحكم. راح اسوي كيكة الموز لانه هو عندي موز تقريبا خاس، لا مو خاس، بعده زين يعني. ها، هذول اربع موزات، 4 موزات ونص، حجم صغيروني. شوفوا، هيجي جلدهم يصير، يعني هيجي جلدهم صاير هيجي. okay، يعني تقدرون تسوون بالصحاح كيفكم اذا تريد، بس هذه ما اعرف، ما مجربه. تفعصوا لي الموز فعص هيجي. هسه تجيني وحده: شدي شعرك. خلاص، راح اسده. نايقة اكين شنو حماتي؟ مو هيجي. انا احس نفسي صايرة انه احكي بالكاميرا كلش يعني بثقة، زين عبالك قاعدة احكي مع بيت اهلي، كلش احسن من قبل. حتى من اقعد قدام الكاميرا قبل كنت كل ما ابدا، كل ما اشغل الكاميرا اقول هلا وابدا من جديد. وقت احيانا شو الاخبار؟ هيك فعصت الموز. okay، عاد تشوفون، خلينا نحط الفرن. شلون نشغل هذا؟ دقيقة، من هنا راح اشغل كل الجهات. زين، ابو ال fan، يعني ابو الدف البانكة اللي هيجي تفتر، وراح احطه على درجة حرارة 180، وبعدين الوقت 50 دقيقة، بس انا راح احطيه 60. ليش؟ لانه على ما يعني يحمى، على ما اسوي الاكلة مالتي. دحكوا، اني وعد اسوي هذا. ها، بيضة همين احتاج. ايش قد والله شكر؟ دقيقة، شكر ايش قد؟ نسيت. ثلاث ارباع الكوب شكر. انا راح استعمل هاي، دحقوا، مو الا نفس مالتي هاي. oh my God، تتذكرون بالفيديو السابق شكر كله انطش؟ ما توبت همينة، ما توبت، توبي ما بتوب. بعدين بيضة. خلي احط شنو؟ احط الطحين وهذول، وبعدين احط ايش قد لازم طحين؟ cup واحد كامل. انخلوها للطحين لانه ما اعرف تصير احسن، احس الكيكه. زين، خالم خالم. ايه، ما شوفتكم. صديقتي العزيزة العمانية آلاء اشترت لي هاي مال المطبخ. تتذكرون انا طلعت ادور؟ راحت اشترتها وحدة هنا رسامة. okay، هي ترسم وشغلاتها تحولهم على مثلا هذه على coasters، فهذا هو مالتي. شو اسمه؟ ايش رايكم؟ حلو، يخبل. ايش حد اللي يقول غير شيء؟ بعد شنو هذا؟ خلي اطلعها. baking powder ايش قد مكتوب؟ مال كوب، فيعني هالقد، يعني نص هاي المعلقة، بس مو مطلطلة حيل هالكبراتها، يعني ها نصها. هسه شنو؟ هسه زيت ثلاث ربع، هذا ثلاث رباع، وبعدين زيت همينة ثلاث ارباع الكوب. لا، مكتوب ثلث مو ثلاث ارباع. هم زين ما خربتها. ثلث زيت وثلث حليب او زبد. نسيت شي؟ خلي اتشيك. شكر، بيض، زبد، طحين، هذا شو اسمه، بس شوي هيجي رشة ملح تصير طيبة. راح احط جوز بالكيكة، بس بكيفكم انتم، مو الا تحطون. هسه شنو؟ هسه نخلط المخاليط، المكونات. هاي هي الكيكة. زين، خلطوها عدل. اعتقد راح احطها بالبايركس الاخضر. كلش طيبة والله، راح تدعوا لي دعوة زينة. هذا هو، بس بالچكاخة، مو الا حتى شو اسمه هاي الالكترونية، قصدي الكهربائية. اضيف جوز، زين، طيب يصير. الله، انا احب الجوز حيل. تاكلون؟ جدتي الله يرحمها، جدتي ام ابويا تحب الجوز كانت. تعرفون شنو؟ سمعت احد يقول لوثوا الفواكه او المكسرات اللي تحطوها باللي مالتكم الكيكه بالطحين اول شي، لانه حتى ما ينزلون لي جوا القالب. ضحكوا. انا اعرف اخبز، يعني اخبز كيك دائما. تعلمت هذا الشيء لان امي مو تخبز كيك زين. منها اكثر الذكريات عندي. سيف عيد ميلاده بالتسعينيات كان، هو مواليد 94. ف ماما طباخة يعني اكل ماهرة wow، بس بالكيك ضعيفة امي بالكيك. المهم، نسوي عيد ميلاد السيف وحطينا من هاي الزينة تتعلق بالسقف، تذكروها؟ اللي تدندل، ما اعرف شلون علقناها. فماما احنا ننتظر الكيك، ننتظر، بس احنا ويا وسيف بالبيت، بعد مصطفى والاء ما موجودين بالحياة، وبابا ما اعرف وين طالع، كان طالع. زين، فننتظر الكيكه، ننتظر الكيكه، راح نموت على الكيكه، اطفال. كان الكيكه تفش، okay، بس احنا ما شو اسمه، ما اعرف قلنا لها لامي ظلينا نحيرها بالكيكه لو لا، ما اعرف، بس اكلناها. لحد الان اتذكر قعدنا بالقاع كلتنا واكلناها بالمعلقه، ايش قد كانت طيبه، تجنن من الجمال. نحط الكيكه كانه هذا القالب صغيروني. No, I think it will be fine. الله، ايش قد طيبة والله. لو انتو جيراني، اني خوش جارة، بس هذول اهل المدينة، ما اعرف، واحد يصير يروح يجي الباب عليهم ينطيهم كيك، لو يحسسون الواحد انه هو غريب الاطوار، ما اعرف. راح احطها بالفرن. خلي احكي لكم عن الكريسماس هنا. الكريسماس هنا يعني هم عيد المسيحيين، زين، هذا عيد الكبير مالتهم، اعتقد عيد الكبير. الكريسماس هنا ببريطانيا، باوروبا بشكل عام، الناس ما متدينه، okay، اغلبية الناس لا دينيين، نادرا ما تلاقي احد. انا عن وجهه نظري، ما اعرف عاد الناس الثانيين يجوز يعرفون، نادرا ما تلاقي احد متمسك بدينهم، يعني الكنائس فارغه. مثلا المسيحيين بالعراق صديقاتي اعرفهم يصدقون بالله، هاي يصدقون بالله، يروحون على الكنيسه، زين، بس هنا لا، ماكو هيك شيء. اكو يعني الكنيسة تروح عليها فارغه، الناس يروحون ياخذون صور وهيك، يعني سياحه، مو يعني يتعبدون. الا اكو، اكيد اكو يعني، بس مو ما هالقد تشوفون. الكريسماس بشكل عام ببريطانيا هو commercial لا اكثر. commercial يعني تجاري، okay. فشي يسوون هم؟ يعني اكثر شيء يشترون هدايا. احنا مو نفس العجايا نعطيهم فلوس، هم يشترون لهم هدايا، وهو يعني حلو للاطفال. هم شنو يقولون؟ يقولون للاطفال انه ها بابا نويل راح يعني يصير زين، حتى يعني يستغل هذا يوحشوهم، يصير زين ترى. اقول البابا نويل، حكى البابا نويل وقال بابا نويل، عبالهم انه بابا نويل رجال يجي بال شو اسمها هذه، بالمدخنه، يفوت من المدخنه هو ومالتهم، هو والغزلان مالته، زين، جايين من القطب الشمالي من لابلاند، زين، وجايبين هدايا. فهم العجايا على مود الهدايا يقولون يصيرون حبابين، يعني طبيعي يفشون الولاد. فبس يوم واحد، مو مثل احنا عندنا 4 ايام، لا، يوم واحد. الناس يروحون عند بيت اهلهم ياكلون سوية، يعني نفسنا بالضبط. ايوه، فيعني اجواء يغيرون. هذول المحلات القهوة يقومون يحطون دارسين بالقهوة، okay، يسوون لهم اجواء غير. مثل احنا شلون عندنا القطايف وال زنود الست وهذول الشغلات. لا، زنود الست حتى بالايام العادية ناكل. ايه، القطايف والزلابية وما ادري شنو نفس الشيء، وهم يسوون كيك شلون احنا نسوي كليتشا. خلص يا هسه جيت دا على الكيكة وانتبهت انه ال timer ما عاد يشتغل، بعده على 60 دقيقة. شلون بالله هاي؟ شلون يابا؟ شلون دادا؟ شلون دادا؟ شلون دادا؟ اعتقد راح اسوي لي قهوة لانه صار كثير ما شربت. اسوي لي قهوة عربية. هاي الموسيقى مال فراس قدوري شكد احبها، اعشقها، مو اسمعها. اقول له ذاك اليوم سمعتها، حطيتها بالسياره، قلت له الله ده حاسه نفسي انا تعيش بالعراق. هو ابد ما رايح العراق، بس يعني هي من مخططات السنه الجديده ان شاء الله، ادعونا. هاي الموسيقى هيك تحسسني بالعراق، تذكرني بيت جدتي. طلع لي كوب، طلع لي الدكشة مالتي اللي نشتري عليها كوب. هذا الفنجان اشتريته من البالة، يعني اسمها Charity، هنا Charity يعني بالة. okay، شوفوا مالته اللي شو اسمها، تشوفون ايش قد حلو النقشة، تخبل. وهنا همينة جنن من الجمال. ضحكوا، شوفوا شلونها صارت تجنن. هاي قطعت لي وحدة فوقتها صدري. okay، وبهيجي نكون خلصنا الفيديو مالت اليوم. القهوة تجنن. لو انتم يمي اكيد اصب لكم. اتمنى استمتعتوا بالفيديو، لا تنسون كالعادة ال subscribe وال like وهذول الحبشكلات، وانطوني افكار عن شنو تحبون نحكي. اعتقد لازم اسوي، ضروري اسوي فيديو مالت معادلة الصيدلة الجديد، يعني اكيد شغلات اختلفت من الوقت الماضي اللي سويت لكم بالفيديو لهسه. فانطوني شوية فرصة اجمع المعلومات الصحيحة وارجع لكم. بس يعني in the meantime على قولتهم، من هنا لوقتها، اذا تحبون يعني تعطوني اقتراحات عن شنو نحكي بالفيديوهات وهيجي ويا. okay، bye. ها دقيقة، نسيت شيء. اعرف انا يعني متابعيني انتم مسلمين مسيحيين صبا زين، فاذا if you celebrate Christmas كل عام وانتم بألف خير، اذا تحتفلون بعيد الكريسماس. اختنقت. اذا تحتفلون بعيد الكريسماس يابا كل عام وانتم بألف خير، ان شاء الله العيد الجاي تتحقق احلامكم. شنو واحد يقول؟ انا بس يقول Merry Christmas، ما اعرف شلون تترجم بالعربي. anyway، يلا bye، اشوفكم بال vlog الجديد.